Minute Cuisto برعاية دجاج كويستو، منتوج عالي الجودة وزيد بنين، riche en protéines وفيسع يطيب. Poulet rôti, mariné, dindon, jambon, salami, les produits panés. واحسن الاسوام في رمضان ما تلقاهم كان عند كويستو. كويستو تودك كان بالمامو. ال Minute Cuisto اليوم باش تكون بال cuisses de dinde au four لكن بالموتارد. هذا كيفاش باش نعملوه؟ ناخذوا les cuisses de dinde في بلاتو يمشي يدخل للكوشه ونسقيوه بشوية زيت، وال cuisses de dinde ندهنوها بشوية موتارد ونحطوا داير بها بصل مقصوص على شوية ثوم وبصل مقصوص جويد و bien sûr شوية ماء، ملح، فلفل اكحل، ونحطوه في الكوشة 180 grado لمدة نص ساعه. Minute Cuisto برعاية دجاج كويستو، منتوج عالي الجودة وزيد بنين، riche en protéines وفيسع يطيب. Poulet rôti, mariné, dindon, jambon, salami, les produits panés. واحسن الاسوام في رمضان ما تلقاهم كان عند كويستو. كويستو تودك كان بالمامو.